يا مساء الفل، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده هنعمل سمك. مش انا بقى اللي هعمله، دي اختي وده مطبخها، وكانت عازمانه على سمك. وطبعا السمك كلنا بنجيبه، معظمنا بيجيب السمك متنضف وجاهز على الشطف بس، والغسيل والنقع. فهي كده كانت بتغسله، وانا حبيت اصور الفيديو ده معاها وانزله على القناه عندي، يعني من باب الذكرى مش اكتر. آه، طبعا ذكرى هتكون جميلة جدا على قلبي، وبقول لها تسلم ايديك مقدما. وكان طالع فعلا سمك حلو جدا جدا. ويا ريت تجربوه بالطريقة دي. طبعا غسلناه ونقعناه بليمون ومية وخل زي ما انتوا حابين، طبعا طريقة التنظيف دي ترجع لكم. وهنا جهزت التتبيلة، كانت توم وكمون وملح وعصير ليمون وخل وشوية كمون، تتبيلة السمك العادية اللي معظمكم بتعملوها. عملتهم في الكبة، وبعد كده بدأت تتبل السمك. كنا عاملين في السمك فتحات في الجناب بالسكينة كده، في كل جنب فتحتين كده، وبتتبل اهي، بتملى الفتحات بالتتبيلة اهي كده كويس. تبلت السمك من بره ومن جوه، واتنقعته سابته في التتبيلة بتاعته. غطيته وسابته في التلاجة يعني كام ساعة كده. كان بدري طبعا وما كناش مستعجلين عليه، فسابته شوية فشرب طبعا من التتبيلة، كان طعمه تحفة. الملح بتاعه كان مظبوط جدا، التوم بيدي ريحة وطعم حلوين. طبعا لا شويناه على العين ولا قليناه في زيت. هتشوفوا دلوقتي هي عملته ازاي. طالع خفيف جدا جدا، الطريقة دي حلوة. بتاكلوا سمك صحي وحلو جدا. عايزة اقول لكم السمك كان طازة، وكانوا لسه جايبينه تقريبا، فكان طعمه جميل جدا جدا. التتبيلة بتاعته كانت مظبوطة قوي يعني، والليمون الكتير اللي حطيته كان طعمه حلو قوي. تمام كده، هي كده خلاص، هي قربت تخلص. زاد حتة تتبيلة، فركنتها كده على جنب لوحدها. وبعد كده هقول لكم هعمل بيها ايه. جابت بصلاية بقى وقطعتها. بتقطعوه زي ما انتوا حابين يعني، وقرن فلفل او اتنين برضو زي ما انتوا حابين، يعني فلفلاية بصلاية. وخدتهم وتبلتهم. دي الصينية اللي هي هندخلها الفرن، او اللي دخلتها الفرن، حطيت فيها البصل والفلفل، وحطيت عليهم جزء من التتبيلة، نفس التتبيلة بتاعة السمك. ورشت عليهم اهي حوالي معلقة او معلقتين زيت، مش كتير يعني. بس هو ده كل كمية الزيت اللي اتحطت في السمك، وعشان كده كان طالع خفيف جدا. وعايزة اقول لكم كان طالع جوسي كده وطري وجميل جدا جدا. قلبتهم وخدت نص الكمية في أرضية الصينية، ورصت عليها السمك. هنا يعني حطت نقط زيت كده بسيطة جدا على السمك، عشان بس ايه ياخد لمعة ويبقى ايه مستوي حلو. وحطت بقية البصل والفلفل اللي هي متبلاه على الوش بتاع السمك. هو بيدي طعم وريحة البصل، وبيتاكل بيكون طعمه حلو جدا جدا. لو حابين تحطوا جوه منه حشوة هينفع، يعني في ناس بتحشيه، بس هي حبت تعمله كده. انه شارب من التتبيلة، والتتبيلة كان طعمها حلو جدا. بس كده حطيناه في أرضية الفرن، ولعت الفرن من فوق ومن تحت، واستوى وكان جميل جدا، لونه حلو من فوق ومن تحت، وما كانش لازق طبعا بسبب الخضار اللي تحتيه اللي هو البصل والفلفل. وكان جميل جدا جدا، طعمه وريحته في منتهى الجمال بجد.
وتسلم ايديك يا حبيبتي وتعيشي وتعملي. وده كانت الوصفة بتاعت النهاردة من ايد الغالية. وعايزة اقول لكم ان كان في طبعا اكل مختلف على السفرة، وكل واحد اكل اللي هو عايزه، وبألف هنا لكل اللي اكل حاجة. وبس كده خلص الفيديو بتاعنا، وعايزة اقول لهم بقى ايه، هتوحشونا، ومستنيين نشوفكم في اقرب وقت ان شاء الله. باي باي.